وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف बयान किन कहते हैं? قالوا يا इसका कर दीजिए, नवाज का कर दीजिए, नवाज अशरफ, हाँ, नदवी। وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون वालेकुम सलाम। وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام قال